عسلامة عسلامة الناس الكل، وينكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جبت لكم recette جديده، recette sablé ناجحة 100%، من ابن les recettes اللي عملتهم تاع السابلي. بالحق يذوب في الفم وهشوش، ومع اسرار اللي يخليوه بالحق هشوش. نبداو على بركة الله. 500 غرام فرينه، 150 غرام سكر محور، 250 غرام زبده، زوز ساشيات vanille، مغرفه صغيرة خميره متاع جاتو، زوز اصفر عظم وكعبه عظم كامله. نركضوا توا الزبدة والسكر vanillé مع بعضهم بالقدا لين يولي عندنا خليط متجانس. البنات، الزبدة والسكر vanillé بجنب هذوكم انا صورت بهم على خاطر فات مني، حطيت المقادير ونسيت ما صورتش. كيما قلت لكم، نركضوا الخليط بالقدا بالقدا لين يتجانس، يولي معانا خليط متجانس كيما تشوفوا. نزيدوا العظم بشوية بشويه. السر نتاع الهشاشه نتاع السبلي اللي هو ما نحطوش عظمه كامله، نحطو كان الاصفر نتاع العظم وكعبه واحدة عظم. علاش؟ على خاطر الابيض نتاع العظم ييبس السبلي. توا كيما تشوفوا، نسيت ما صورتش، في بالي انا نصور ومانيش قاعدة نصور. صبينا الفارينه، 500 غرام فارينه، نغربلوهم ونلموا لمان كيما هكاكا من غير عجين، juste لمان بشوية بشوية لين تتلم معانا العجينة الكل. البنات، راهو 500 غرام بالحق جاتني بالضبط، ما زدتش عليها حتى شيء. معناتها 500 غرام فرينه مع ال 250 غرام زبدة جاتني باهي. اما انتم كان الفرينة نتاعكم تشرب ولا ما تشربش، على حسب، تنجموا تزيدوا فرينه ولا تخليو. كيما تشوفوا توا باش نحطها في ال papier cellophane ومن بعديك نحطها في الفريجيدير لمدة نص ساعه. انا خليتها نص ساعة كانت كافيه، تنجموا تحطوا حتى تخليوها حتى 45 دقيقه. من بعد نص ساعة جبتها من الفريجيدير. كيما تشوفوا، عندي انا الفورمة هذه نتاع الكعبة السابلي اللي هي فيها نجمه. تنجموا راهو تفورموا بكاس وطابو مثلا نتاع دبوزه ولا معناتها ما مانيش باش نحيرو. معناتها حتى قبل في دارنا مش الناس الكل عندهم الفورمة نتاع السابلي، تنجموا تفورموا عادي باي حاجه. كما تشوفوا توا لهنا، هذايا راهو يعاونكم بالقدا بالقدا ورق الزبدة اللي نتوما باش تحلوا به السابلي، على خاطر هي كي تحطوا عليها القلقال direct راهي ما تمشي لكمش. معناتها كي ما كيبدا كيما هكا مع ال papier cuisson تتحل معاكم خير. كما تشوفوا، نوسعوا بالنا بشوية بشويه، نحلوها بالقلقال لين تولي عندنا سمك نقولوا مش خشينه برشا ومش جويده، معناتها 3 4 مليمتر maximum، 3 مليمتر يكون الخشن باهي متاعها، على خاطر من بعد في ال four مع كم غرفة الخميره الصغيرة هذيك تزيد تنفخ بالك شويه، مش معناتها برشا برشا، ماهيش حاجة كبيرة معناتها. المهم انتوما كل واحد شنو يحب، فما اللي يحبها جويده واللي يحبها معناتها تكون اخشن شويه. حاسيلو توا نحيو ال papier cuisson ونفورمو بالفورمه نتاعنا. المهم تردوا بالكم، يلزمكم معناتها تعرفوا بالحق الكعبات، مش يجيكم مثلا الفوقاني اكثر من الكعبات المدور معناتها اللوطانيين. اعملوا حسابكم باش تعملوا قد قد، معناتها اعملوا سطر مثلا بالنجمه وسطر كيما نقولوا احنا القاعة متاعها، باش هكاك تعرفوا رواحكم بالضبط، ما تخليوش حتى كعبه زايدة من بلاش اختها. معناتها كيما هكا نقصد تعملوا ستر بستر. بعد توا ما كملتهم الكعبات الكل، حاسيلو 500 غرام فرينة عملوا لي زوز اطبقه، معناتها زوز اطبقه يعني افهموا يعني طبق واحد يتسمى الكل في الكل، خاطر هو الكعبة من بعد باش يوليوك الكعبة من اللوطه وكعبه من الفوق، donc باش تولي شطر الكميه. اما باهي، معناتها 500 غرام كانت كافيه معناتها باش تعمل كمية باهيه. كيما تشوفوا كعبات من اللوطه كيفاش. voilà، بعد ما حطيناهم في ال four 150 درجة لمدة حكاية 15 دقيقة، دوب ما يتبدل لونهم تخرجوهم. توا باش نعبيوهم بالمعجون اللي تحبوه نتوما. انا خذيت معجون المشماش، تنجموا تاخذوا فرومبواز، تنجموا تاخذوا fraise، نتوما ليكم حرية الاختيار. تنجموا تعملوا بالنوتيلا اللي يحبوهم اللي صغار مثلا يحبوا النوتيلا. كل واحد شنو يحب يعمل. انا عملت معجون مشماش وكملت بالمعجون نتاع السفرجل نتاعنا نتاع تونس. البنات، ال recette ناجحة 100%. حاولوا تبعوا المقادير كما انا عطيتها لكم بالضبط، حاولوا ما تعجنوش باش ما ييبسش. وكما قلت لكم، معناتها العظم ما تحطوش ثلاثة كعبات كاملين، حطوا كان الاصفر برك زوز وكعبة عظم كاملة. المقادير مضبوطة، وان شاء الله يعجبكم السابلي اللي عملته انا هذا اليوم. ان شاء الله تجربوه ويعجبكم. اكتبوا لي في les commentaires من اللوطه كان عجبتكم وكان جربتوه. ابعثوا الفيديو لصاحباتكم و partagيو الفيديو باش انا هكاك كل مرة نهبط لكم حاجة جديده. ميرسي البنات اللي تبعتوني وسعتوا بالكم وصلتوا معايا للاخر. Voilà، هذه الكعبة كيفاش بعد ما كملتها، حطيت لها شوية سكر من الفوق poudre. Voilà، بنين بنين بالحق ما نحكي لكمش. Merci merci، ان شاء الله تجربوا ال recette وتعجبكم. بسلامة، bye bye، وفي وصفة جديدة ان شاء الله.